نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية تحت أشراف أكاديمية الجوهري. الحمد لله، نحن نتوجه إلى موضوع جديد اليوم، وهو حول الجوال. نتكلم أساليب حول الجوال، اليوم سوف نتعلم أساليب متنوعة التي تشتمل على الجوال. الجوال شيء مهم لا يمكن للإنسان أن يستغني عنه في هذه الأيام، فلهذا نحن نبدأ الحوار الذي يشتمل على أساليبه. هيا نبدأ على بركة الله تعالى. الأول يسأل والثاني يجيب: هل لديك جوال؟ هل عندك جوال؟ بالطبع معناه باليقين، بالتأكيد، أي نعم. وهل يستطيع أحد أن يستغني عن الجوال؟ هل يستطيع أحد، هل يمكن لأحد أن يستغني عن الجوال؟ يستغني استغناء معنى اكتفى، تجاوز، لا يحتاج إليه. هل يستطيع أحد أن يستغني عن الجوال، أن يعيش بدون الجوال؟ هل يستطيع أحد أن يكتفي بدون الجوال؟ وهل يمكنك أن ترينيه؟ هل تستطيع أن تريني جوالك؟ لأنني أريد شراء جوال جديد، أنا أريد أن أشتري جوال جديد، أن أشتري جوالا جديدا. أنا أريد شراء معنى اشتراء، أنا أريد اشتراء جوال جديد. ها هو جوالي وإن أعجبك أبيعك إياه. خذ، ها هو جوالي، وإن أعجبك إن نال إعجابك، إن أحبك، أبيعك إياه أبيعك جوالي، هذا الجوال سوف أبيعك، أبيعك إن نال إعجابك، إن تحب أن تشتري هذا الجوال، أي جوالي، سأبيعك إياه. يا أخي جوالك قديم وتقليدي. قديم معناه زد جديد، تقليد معناه نقل، نقله الخلف عن السلف. مثلا يقال نقل ما يقومون به نقلا حرفيا بلا نقصان ولا زيادة. مثلا نقله الخلف عن السلف، الناس الذين يأتون بعد وهم ينقلون هذا من القدماء، هذا يقال تقليد. مثلا فلان يحاول تقليد الآخرين، فلان يحاول تقليد الآخرين، معنى تقليد الآخرين السير على منوالهم، على طريقتهم. وأيضا مثلا يقال كل ما يقوم به هو تقليد أعمال زميله، كل ما يقوم هذا
ولد هو تقليد أعمال زميله. وأيضا كيف تقول هذا؟ أما ترى طرازه حديثا وإطاره براقا. أما ترى طراز معنى النمط، الشكل، عينة، موديل، حديثا يعني جديدا، زيد قديم، وإطاره براق. إطار جمع هذه الكلمة أطر، إطارات، يعني معنى يعني وضع صورة يعني مثلا يقال فلان وضع صورة يعني صورة العائلة في إطار مذهب، يعني حاشية من خشب أو حديد أو ورق يعني مقو يحيط بالصورة. يعني هناك الصورة، نحن عادة الناس يضعون الصورة في شيء يقال له فريم، يعني يقال له إطار فريم. دعني أقلبه، يعني دعني أقلبه يعني أحركه، يعني أبحثه، يعني أنظر فيه. يا أخي قلبه جيدا، يعني حركه، ابحث وتأمل فيه جيد، وتفحص يعني وابحث برامجه، يعني وانظر برامجه، وتعرف على ميزاته أي على خصوصياته، उसकी ميزات और خصوصيات को भी जान लो अच्छी तरह. أجبني أولا هل اشتريته جديدا أم مستعملا؟ يعني أنت مثلا أنا أريد شراء جوالك، أنا أسألك أولا أنت أخبرني هل اشتريت هذا الجوال جديدا أم مستعملا؟ هناك في سوق الجوال أنتم تعلمون يعني الجوال يعني هناك جديدا وأيضا مستعمل، كل من هذين أنت تستطيع أن تشتريه. هذا يسأل جديد أم مستعمل. لماذا تسأل؟ لأنني أراه قد دخل ورشة التصليح. ورشة معنى يعني مكان العمل، يعني المكان المعد لإصلاح المعدات. هناك المكان يقال ريبير سنتر، المكان للعمل اليدوي والأعمال التطبيقية. يعني ورشة التصليح، يعني تصليح، صلح يصلح تصليح. هناك إذا شيء عطل يعني خرب فسد يدخلها في ورشة التصليح. قد دخل ورشة التصليح يعني ريبيرينج سنتر में दाखिल हुआ है. يا أخي ما لك مثل الذباب، أنت مثل الذباب. مثل الذباب لا تقع إلا على العيوب. من قال لك أنه دخل ورشة التصليح؟ كيف تقول أنه يعني دخل ورشة التصليح؟ انظر إلى براغيه، براغيه يا لوالبه، يعني سكرو. كيف تخدشت، يعني سكريب آگے उसमें تخدشت يعني هناك نشان علامة. وتآكل خرابه. هبه قد أصلح ولكنه يعمل بكفاءة عالية بطريقة عالية. يعني هبه يعني قد أصلح समझ लें कि चलो ठीक ही गई, ولكنه يعمल بكفاءة عالية يعني अच्छी तरह अमल काम तो कर रहा है. لكنه عرضة للعطل, يعني एक बार ठीक हो चुका है. لأن الجهاز يعني إذا أصلح مرة فاغسل يديك منه, जब एक बार ठीक किया जाए यानी रिपेयर किया जाए तो अपने हाथ को उससे साफ कर लो. انظر إليه جيدا. وفيه آلتا التصوير أمامية وخلفية. آلتا التصوير يعني آلة أمامية وآلة تصوير خلفية. وفيه أيضا مقرب يعني مقرب التصوير. سامحني ما أعجبني هذا الجوال, يعني أنا أريد مسامحتك ما أعجبني ما أحبني هذا الجوال. أريد شراء أحدث طراز. أحدث طراز يعني أحدث الشكل, أحدث النمط منه وجديدا بعلبة. علبة माना डब्बा, नया मॉडल डब्बे के साथ लेना चाहता हूँ. إليك عني. إليك هذا اسم فعل بمعنى أبعد, أم بمعنى خذ. هناك معنى أبعد. إليك عني يعني أبعد عني. فلست أهلا لجوالي, أنت لست أهلا لجوالي.